مرحبا طلاب الأعزاء في مدرسة البطريركية اللاتينية غزة الصف الثالث الأساسي. اليوم سنراجع درس التكيف عند الطيور. أولا مناقيرها. هيا بنا نبدأ. لي ريش عندي منقار، بيتي أغصان الأشجار، أعلو عند الخيمة أو أركض بين الأحجار. التكيف عند الطيور. الصفات العامة للطيور التي تساعدها على التكيف مع بيئتها. تتميز الطيور بشكلها الانسيابي، أي أنها عريضة من الوسط ورفيعة من الطرفين. لي ريش عندي منقار، بيتي أغصان الأشجار، أعلو عند الغيمة أو أركض بين الأحجار. لي ريش عندي منقار، بيتي أغصان الأشجار، أعلو عند الخيمة أو أركض بين الأحجار. يغطي جسم الطيور الريش. تحورت الأطراف الأمامية إلى أجنحة. وتحورت أفواهها إلى مناقير. تختلف الطيور في شكل مناقيرها. تتشابه الطيور في شكل جسمها الانسيابي، ويغطي جسمها الريش، ولها أجنحة. وتختلف الطيور في شكل مناقيرها وأرجلها. هيا نفكر، لماذا تختلف مناقير الطيور عن بعضها البعض؟ تختلف مناقير الطيور عن بعضها البعض لتلائم نوع الغذاء. تعتبر الدجاجة من الطيور صديقة الفلاح، ومنقارها مخروطي الشكل وطويل لالتقاط الحبوب. والبطة من الطيور المائية، شكل منقارها عريض ومفلطح ومسنن من الداخل لتقطيع الأعشاب وبه ثقبين. البجعة من الطيور المائية، في منقارها كيس جلدي لصيد الأسماك. عندي جراب أحمل فيه سمك لصغاري أخفيه، أنا بجعة أغطس وأعوم، صيدي في حلقي أهديه. نقار الخشب يتميز بمنقاره الدقيق الصلب ليساعده على حفر الخشب لتخزين الغذاء والتقاط بعض الديدان من سيقان النباتات.
النسر من الطيور الجارحة، منقاره معكوف وحاد ليساعده على صيد الفريسة. نحن الطيور بالعزم وبالجناح أغالب الرياح، أنا النسر المهيب ومنقاري سلاح. بالعزم وبالجناح أغالب الرياح، أنا النسر المهيب ومنقاري سلاح. نحن الطيور تتراقص الأغصان، تتمايل الزهور، تتراقص الأغصان. طائر الطنان منقاره طويل ورقيق يشبه الأنبوب ليساعده على امتصاص رحيق الأزهار. إلى اللقاء طلابي الأعزاء.